انا l'organisatrice الهام اسكندر، نعمل l'organisation des soirées 100% femmes في مونريال، معروفة ب cuisine tunisienne by بسمه. انا اليوم جيت باش نحكي لكم الغريبة اللي صارت لي. ال soirée نتاعي c'était prévu le 24 ماي، اللي هو مازالوا لها نهارين، مع زازا. باهي، كل شيء مريقل، كل شيء منظم، tout est beau، les billets نتاعها مقصوصين، ال cachet نتاعها خذاتو déjà à l'avance، قعد كان montant صغير بركه، الصاله مكريه، القضية مقضيه، الناس كل العرب مدفوعه، كل شيء معمول. تجيني la dernière minute البارح تكلمني ساعه انا ما نتحصل عليها الا بالريق الناشف، ما تجاوبنيش. على فكرة تجاوبني كان باش تقول لي ابعث لي فلوس، ابعث لي avance، زيدني فلوس، زيدني avance. هي تكلمني كان على الحاجة هذيا. une semaine وانا نطلب فيها باش نقولها قعد كان وين باش تسكن انت وراجلك، معناتها l'hôtel والا ال Airbnb اللي تحب عليها، وين exactement، باش هذايا dernier détail باش نحكي فيه معاها وباش نقص باش نريزرفي لها ال Airbnb، خاطر les billets نتاعها هي وراجلها، خاطر فرضت عليا، قالت لك راجل ال manager نتاعي يجي معايا، فرضته عليا وقالت لي خلصت له زاد هو billet معاها. باهي، جي كلمتها une semaine نطلب فيها، ما جاوبتنيش جمله. وقتاش ترجع لي؟ ترجع لي البارح. شنو تقول لي؟ تقول لي ولدي باش نجيبه معايا ما لقيتلوش billet في نفس ال date. قلت لها كيفاش ولدك تويكا؟ كيفاه؟ رانا serrés بالوقت، رانا ما نجموش نانيلو، ما نجمو حتى شيء. انت تجيب الجمعة والحفله راي باش تتم بنهار السبت، كيفاش باش نعملوا؟ قلت لها باهي، وسعت بالي لاخر لحظه. قلت لها هاني باش نكلم انا l'agence، نمشي نحكي مع l'agence كان نلقاو billet لولدك. كلمت l'agence، قال لي OK فما billet. كي رجعت لها قلت لها OK فما billet، قالت لي لا لا، ما عنديش فيزا باش نجي. تخيل انت تحيل، انا تحيلت عليا 180 درجه، وعندي les preuves وعندي كل شيء، tout ce qui les preuves الكل، les détails de détails de détails de détails عندي مسجله، حتى les communications، كل شيء عندي، كل شيء عندي. انا قلت لها سامحني، راني انا دافع عرابن، راني انا معناتها سمعتي في اللعبه، راهو كيفاش تقول لي ما عندكش فيزا؟ ما كلمتني قلت لي OK، قل لي مبروك، ça y est خذيت الفيزا نتاعي، انت طلعت ما عندكش فيزا اصلا، كيفاش هذه؟ كي كلمت الراجل، على فكرة اول مرة حكيت انا وياها كل شيء وعلى ال contrat والدنيا كل، قالت لي هاو هذايا باش يخدم لي الفيزا، ادخل معاه en communication. الراجل كي تكلمته طلب عليا des documents، طلب عليا l'invitation و la réservation de la salle و l'affiche و des frais، tout ça. قلت له OK فما حتى مشكل، بعثت له tout ce qui est nécessaire. قال لي هاي هي نستنى فيها باش تجيني تصب لي الاوراق، انت راك امورك واضحة يا مدام، هي باش تجيب لي تصب لي الاوراق باش نصب الفيزا نتاعها. قلت له d'accord OK، اي information ارجعوا لي، راني انا معناتها هاني معاكم. تكلمني بعد quelques jours تقول لي c'est bon الهام، راني خذيت الفيزا، قل لي مبروك. هيا قلت لها الحمد لله، مبروك، خذيت الفيزا نتاعك، c'est bon. هيا قالت لي توا هاني تزيد ابعث لي توا avance اخر. هي قالت لي هكاكا باش تحب على الفلوس، وهي pratiquement الصدمة العظمى. البارح كي كلمت السيد قلت له شنو حكاية الفيزا؟ ماني بعثت لك الاوراق، tout ce qui est nécessaire، علاش تقول لي ما عنديش فيزا؟ قال لي ما جابت لي حتى ورقه، حتى extrait de naissance ما جابتهوليش. قال لي كي جاتني بطاقة الاحتراف نتاعها expirée وقت اللي جاتو هي. بعد هي عاودت، الله اعلم عملت renouvellement ولا الله اعلم بها. هذه اكبر صدمة البارح انا خذيتها. تخيلوا انت قمة التحيل اللي هي عملته لي. كي انت تعرف روحك يا مدام زازا ما عندكش الفيزا نتاعك، علاش انت تبعث لي في les passeports نتاعك ونتاع راجلك باش نقص لك les billets؟ سامحني، عليه؟ علاش تبعث لي في les dates؟ علاش؟ انا توا مانيش فاهمه، هذه لعبه ملعوبه sûr، فما حاجة qui cloche، c'est pas normal هذا، c'est pas normal. قلت لها ترجع لي فلوسي باش نرمبورسي العباد والا باش نعمل حل. شنو قالت لي؟ قالت لي اعلى ما فخيلك اركبوا، وقالت لي كلام اخر زايد ما غير ما نقوله، ما نجمش انا نقوله، ما نجمش نخرج ونقوله اصلا، حتى بيني وبين روحي ما نجمش نقوله انا اصلا الكلام هذايا. تخيلوا انتم المستويات وين وصلت. حسبي وراني انا والله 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 لاني باش نسكت على حقي، والله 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 مانيش كي بيك يا زازا، قسمت بالله مانيش كي بيك، وما ترجع لي فلوسي على داير مريم. رجعت ل quelques clientes، الحق كلهم متعاطفين معايا. اللي رجعت لهم الكل قالوا لي: الهام امشي واحنا معاك. قالوا لي: الهام احنا après tout رانا، والله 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 la majorité قالوا لي: الهام احنا ما جايين عليها، رانا جايين لك انت، لجونا العادي، لماكلتك البنينه، ضحكتنا، لشيخاتنا، كل شيء. الحق يفرحهم. merci beaucoup.